يا جماعة، هسه هم حايرين بالاسم، شو راح تسموه؟ سكر نفس لابوبو. سكر نفس لابوبو. انت شو تقولين؟ سكر. سكر، انتو سكر. لا، هو سكر. انتو سكر محلى محطوط على كريمة. هو ده، هو ده. ماما، عنده جرس. عنده جرس، اشوفه. ماما. هاي سكر، هلا هلا، هم ناس. مقلب دوكي. دوكي، هسه دوكي لو سكر؟ دوكي وسكر. دوكي وسكر، okay. ماما، هذا اسم عنده قلادة. عنده قلادة. عنده بيت. لا، هو البيت خلاص يعني بالبداية، بس حاولوا تلعبوه بالحديقة. ماما، لا يفلت بالحصن. يفلت شنو؟ شنو قلتي؟ يفلت بالحديقة ويضيع. يفلت ويضيع. العاب ها ماما. يقدر يفتح الباب. يقدر؟ لا، العاملات يقدرون. يما، اللسان ايش طوله يما.